حافظ الناس ببينوا انه الناس برغش، ما بيهمه الا بسطه وبس، بيهمه التخت تبعه وبس. اللي ابن ضد امه معلش، شو هذا؟ ولو بعدين.